اوه شو جاء المجنون ينادونه يجي. هذا التمساح الوحيد الرايق اللي جالس بس هنا ينتظر اي احد يجي وقته. تخيلوا، وبالليل ينشطون يصيرون يتنقلون في كل مكان. لوكاس اني انا بطلع بالليل بعد شوي، فاتوقع بيتذكر وجهي. قال ايوه انت اللي رميت اللحمه. تعال طاق يعطيك. وش ذا الخفافيش اللي جت؟ جا يا ساتر. اسمع تفكوا ها.